شكون اللي بغى يتفك ليه السحر وبغاني انا نوقف عليه ونفك ليه السحر باذن الله؟ شكون؟ ان الله سيبطله، الله اللي غيبطل، حنا غير السبب. قالت حلمت بيك السي ايوب 3 ايام متتابعة، حيدتي لي 4 ديال الاسحار، 4 ديال الاسحار. المهم هاد السي 3 ايام بمعنى عندك شي امور ديال شي مجمع كانوا تشتت، ولكن ما غندخلش معاك في الرؤية. وهذه نصيحة الناس كيفسروا الرؤى، ردوا بالكم. الاحلام عفوا، ماشي الرؤى، الاحلام. ما تفسروش الاحلام. علاش؟ لان الاحلام كي يلبسها الله يستر واحد العارض كتبقى حياتك كلها وانت مربوط. المهم كان عندك شي مجمع لعله وشتيت. اللي بغاني نوقف عليه اليوم ويفك ليه داك السحر باذن الله عز وجل. شكون؟ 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 جو شكون؟ ان شاء الله نوقف على كل شيء. غنجي عندك انا غنوقف عليك. ما نجي عندك بلا نضاضر، ولكن الا جيت عندك بالنضاضر واللباس الفخم وكذا عرف راسك عندك اليهود. راه الناس كيوقف عليهم بهذا النوع. الطريقة كتكتب ايوب ابو سانديه، كتبخرها بالجو الابيض، ديرها تحت راسك وتقرا ياسين 4 المرات قبل ما تنعس ورقد. شوف اقسم برب الكعبة غتحس بالحضور. شنو غتحس؟ غتحس بالحضور، غتحس بالسخونيه، بالصهده، غتبدا تقلب في النعاس. المهم نعس بكري، نعس بكري ورد عليا اخبار. راه والله اللي عنده شي سحر حتى غنجبدو ليه. غير هو الله يرضي عليكم كتبوا لي في التعليق ولا سولوني المباشر. صافي اللي بغى يتواصل معنا 06 49 99 00 37. مبروك عليك اختي.